واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. کتاب خدا مایه شوکت است، کتاب خدا مایه شوکت است، کتاب خدا شکوه شکوفای یک امت است. ز قرآن نوای هدایت شنو، پیام جهانی آن وحدت است، پیام جهانی آن وحدت است. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل
وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.